siente bien acá. واش حنا في واقع ولا في فيلم خيالي؟ الشباب لابسين ماسكات ديال الحيوانات وكيتحركوا في وسط ساحات عموميه وكيعملوا تصرفات الاصوات ديال الحيوانات، وهذا المشهد خلى بزاف ديال الناس مصدومين. الظاهره اسمها تريان وهي كلمه يونانيه وكتعني الحيوان. الاشخاص اللي كيسموا راسهم تريان كيعبروا عن احساس داخلي عميق، الارتباط الروحي او النفسي بحيوان معين بحال الذئب او القط او الثعلب. هما ما كيشوفوش راسهم حيوانات ولكن كيبغيو يعبروا على الحيوان اللي عندهم لداخل. مع انتشار السوشيال ميديا ولات هذه الممارسه ظاهريه، خرجت من العالم الرقمي للشارع، ولات مشاهد علنيه كتخلي المجتمع يقول كيفاش وصلنا لهذه الحاله.